تخيل ان دي اقل سعرات بسكوتة عيد صحية في العالم، والسعرات دي مفاجأة هقولها لكم في نهاية الفيديو. ومن كتر ما سعراتها الحرارية قليلة نقدر ناكل منها اكتر من قطعة نستمتع، وفي نفس الوقت هنخس من غير اي تعقيد ولا حرمان. ما هي مش اي بسكوتة عادية، دي خالية من الجلوتين والسكر والزبدة والسمنة، وصفة اقتصادية هشة ومقرمشة، والحقيقة ان طعمها يجنن. وعايزة اقول لكم ان البسكوتة دي كانت صديقتي في رحلة التخسيس. مش بس بستمتع ببسكوتة كده هشة وجميلة وبتدوب ذوبان في كوباية الشاي، لا كمان بحس معاها بالشبع. وانتوا هتجربوا وتحكموا بنفسكم. ما تنسوش يا حبايبي اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناة عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. المقادير اللي انا محتاجاها للبسكوت النهارده، اولا انا هستخدم دقيق الرز. بدائل ليه كتير جدا، استنوا معايا وانا بشتغل في الوصفه هتسمعوا البدائل كلها المتاحه. اللي عايز يستفيد يكمل معايا الفيديو. الكميه اللي انا محتاجاها كوبايه ونص، ربع كوبايه من زيت جوز الهند، بيضه، سكر دايت للتحليه. انا بستخدم على الكميه دي 6 اكياس من سكر استيفانا. ده نوع من انواع استيفيا ولكن سعودي، متوفر جدا اونلاين بنفس شكل الباكت بتاعه، ده هو اللي هتلاقيه موجود اونلاين. المعلقه الكبيره يعني 2 ظرف منه، فانا بستخدم 6 اظرف، 3 معالق كبيره. بالنسبه لي كده السكر بيبقى حلو قوي. انت بقى تزودي تقللي، كل واحد على حسب ما بيحب. وبديل للسكر الدايت ما ينفعش عسل، ينفع تستخدمي سكر جوز الهند او سكر التمر، موجودين في شركه امتنان مثلا، وطبعا موثوق فيه، تجيبيه يعني وانتي مغمضه. واخيرا بيكنج باودر. واخيرا طبعا عشان نكهه جوز الهند ربع كده كوبايه من جوز الهند المبشور، يكون على ناعم افضل. ويلا بينا نشتغل مع بعض في الوصفه. اول حاجه هنزل بيها هي البيضه، تكون واخده درجه حراره الجو افضل بكتير، وهضيف عليها فانيليا. في كمان اسانسات كده بتتباع بنكهه جوز الهند، لو متوفر عندك استخدميه، هيقوي جدا طعم جوز الهند في الوصفه. كمان هضيف السكر الدايت عن تجربه، سكر ستيفانا ده ما فيهوش افتر تيست، وكمان في البسكوت بيطلع مقرمش. في انواع سكر انا جربتها مع البسكوتات بتطلع طريه، زي مثلا سكر نوكال، ممتاز في وصفه كيك او في المشروبات، انما في وصفه بسكوت جربتها قبل كده طلع البسكوت معايا طري بسبب السكر. فسكر ستيفانا عن تجربه خطير. وهقلب السكر مع البيضه بالطريقه دي في البدايه. تمام، بعد كده هنزل عليهم بربع كوبايه جوز الهند المبشور، وكمان ربع كوبايه الزيت. وعلى فكره انا ثبت كوبايه واحده من البيض في قياس كل حاجه معايا النهارده، كوبايه ونص من الدقيق، ربع كوبايه زيت، ربع كوبايه جوز هند، ونقلب. طبعا انت عايزه البسكوت يبقى بنكهه الفانيليا ما تستخدميش جوز هند، بس كده. عايزاه بنكهه البرتقال حطي بشر برتقان او يوسفي، والعجن يبقى بعصير برتقان او حليب بدل ما تستخدمي ميه في العجن. عايزاه بالكاكاو ضيفي معلقه او معلقتين من الكاكاو للعجينه، يبقى معاكي برده بالشوكولاته. بعد كده هنزل عليهم بكوبايه ونص من دقيق الرز الابيض. وانا بقول لكم البدائل ينفع جدا تستخدمي دقيق حمص، دقيق ذره، دقيق شوفان، دقيق شعير، دقيق قمح كامل، كل انواع الدقيق دي هتنفع. كل واحد بقى يختار المناسب ليه والمناسب لنظامه اللي هو ماشي عليه. واخيرا معلقه صغيره من البيكنج باودر. تمام كده انا ضفت خلاص كل حاجه في الوصفه. هبتدي ان انا اقلب مع اضافه ميه او حليب. انا اهو معايا كوبايه ميه من نفس الكوبايه اللي استخدمتها في معيار كل حاجه النهارده، هننزل بيها تدريجي مع التقليب بالطريقه دي. زي ما انتوا شايفين كده انا عجنت العجينه، ولو عملت كده بايدي اهي اللي ما فيهاش عجين، بصوا يا جماعه ما بتلزقش في الايد، ولكن العجينه طريه جدا عشان تكون مرنه معانا في الشغل. لو انت عايزه تشكليها بكيس الحلواني، تمام، ما تخليهاش عجينه يابسه وناشفه علشان ما يطلعش معاكي البسكوت وحش. وحطيت العجينه بتاعتي في كيس الحلواني مع شكل البلبله دي بتاعت البسكوت، ويلا بينا نبدا التشكيل. شايفين العجينه ازاي بتجري يا جماعه من البلبله وكيس الحلواني، لان العجينه خفيفه معاكي. لو كانت تقيله وبتتعبك جدا في التشكيل يبقى لا، ظبطيها، زوديها شويه ميه او سائل يعني واستخدميها. اضغطي جامد بس اهم حاجه علشان الشكل نفسه يتحفر كده وانتي بتضغطي، فاهمين؟ لسه فيها بيض ولسه فيها بيكنج، هتنفش في الفرن، مش عايزين الشكل بتاعها ده يختفي. وده كده ما شاء الله بيكون شكل البسكوت بعد ما خلصت كله بنفس الطريقه اللي وريتها لكم. ودلوقتي هدخله الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط. استنوني بقى لما يطلع اقول لكم تفاصيل التسويه وسعرات القطعه بالتقريب. وده معايا بيكون شكل البسكوت النهائي. بسم الله ما شاء الله شكله حلو جدا، وكمان ريحته حلوه قوي قوي يا جماعه. شايفين تفاصيل البسكوته باين ازاي؟ طبعا هو قعد معايا في التسويه حوالي ربع ساعه. لما بياخد لون ذهبي من تحت جميل بالطريقه دي، تطفي الفرن وتفتحي الشوايه لمده لحظات، ياخد اللون الذهبي الجميل والقرمشه اللي انت حباها.
بعد كده انا بعمل تريكه زياده بعد التسويه تماما، بطفي الفرن بقى واسيب فيه البسكوت شويه، لان لسه السخونيه والصهد اللي بيبقى فيهم الفرن دي بتساعد على قرمشه البسكوت اكتر واكتر. تعالوا بقى كده نشوف مع بعض قرمشه بسكوته خطير. بصوا الجمال يا جماعه، بصوا الهشاشه. حضري مشروبك، جهزي بسكوتك، وكلي احلى بسكوتة عيد صحيه بسعرات قليله. بالنسبه للسعرات الحراريه في البسكوته الواحده، هو طلع معايا حوالي 25 قطعه من البسكوت، الواحده فيها 58 سعر حراري بس، يعني نقدر ناكل منه 3 بسكوتات عادي جدا جنب كوبايه القهوه ولا الشاي بتاعنا، نستمتع وفي نفس الوقت هنخس. الدايت عمره ما كان حرمان، نقدر ناكل كل اللي نفسنا فيه بطريقه صحيه تناسب نظامنا. يعني وصفه النهارده انا عاملاها خاليه جلوتين للناس اللي عندها حساسيه من الجلوتين، وقلت لكم بدائل كتير جدا، كل واحد يختار البديل المناسب ليه. وخلوني دلوقتي افكركم بشويه وصفات من حلويات العيد سهله وسريعه واقتصاديه. اول وصفه معايا وهي طبعا الكحك. الكحك ده حاجة أساسية في حلويات العيد، كلنا ما نقدرش نستغنى عنه. أنا عملته معاكم بطريقة صحية، دايب وناعم وسعرات قليلة، علشان نقدر ناكل بدل القطعة 3 قطع. متخيلين؟ من كتر ما السعرات قليلة هناكل 3 قطع من الكحك ونستمتع وهنخس. وصفة كمان للكحك، بس المرة دي وصفة خالية جلوتين علشان أرضي جميع الأذواق. طعمه خطير خطير، بيدوب دوبان في البق. الوصفتين أنا عاملاهم بحشوة التمر لأن أنا بحب الكحك اللي بالتمر، لكن انتي ممكن تعمليه سادة لو حابة عادي جدا. برضو سعرات القطعة هنا كانت منخفضة جدا، علشان برضو كالعادة تقدري تاكلي أكتر من قطعة تستمتعي وتخسي. أول قطعة دي مش بتتحسب، اللي هو اللي انتي بتدوقي لسه، فبتبقي حابة تاكلي قطعة تانية وقطعة تالتة. فأنا وفرتلكوا الأوبشن ده، بحاول أعمل وصفة سعراتها قليلة علشان ناكل ونتبسط ونخس من غير أي تعقيد ومن غير أي حرمان. كمان وصفة الغريبة الدايبة الناعمة عملتها معاكم من حلويات العيد السنة اللي فاتت باستخدام الشوفان، خطيرة، بتدوب دوبان في البق، وسعرات القطعة حوالي 40 سعر حراري، يعني تقدري برضو تاكلي منها قطعتين تستمتعي بيهم وبالدوبان كده بتاعهم، بجد تحفة. انتوا شايفين شكلها عامل ازاي؟ أقرب حاجة فعلا للغريبة اللي بالدقيق الأبيض. وكمان القراقيش، في ناس بتحب جدا من حلويات العيد وصفة القراقيش بطريقة سهلة وبسيطة وعالية بالألياف، بتدي إحساس بالشبع. مش بتاكلي حاجة بس تستمتعي بيها، لا بتشبعك كمان. وتخيلوا ان انتوا تقدروا تاكلوا من القراقيش دي ب6 قطع عادي جدا وانتوا بتخسوا، لان سعرات القطعه قليله جدا جدا. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه فيهم، وهبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.